ابو حمد، مرحبا مرحبا. ايش بلاك اعتفست من شفتني؟ انت اول مرة تشوفني. طالع يا اخوي، على الاقل قولي تفضل. على وين؟ عن ابوك زاد عافده من فوق الإدار وتبين تشردين؟ انت الظاهر ما ينفع معاك الا اني احبس داخل حجرتك. يلا قدامي يلا. يلا سودة الوجه سمعي، ان عدتيها مرة ثانية بزخك وبعقك في المزرعة ولا حد بيندل طريقك. افتح الباب يا كلب، افتح الباب. اقول مبارك، خير خير ناخذه. شو بلاك اليوم انت؟ شو صاير عليك؟ اشوفك مو طبيعي. لا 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 لا, لا ما في شيء يبان في شيء. والله انا ايش دراني؟ قول انت. خيبه، ليكون ابو حمد عرف سالفة البيزات. لا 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 لا, لا عرف كان قال، وبعدين غراب حلف ما يخبر حد. اقول مبارك، ها خير يا ناخذه خير. شيء صاير بينك وبين عويش انت؟ لا طال عمرك ما في شيء. زين، انت مرتاح في الشغل وياي؟ اللهم لك الحمد، الحمد لله طال عمرك، الامور طيبة. شو بلا الريال مرتبك وحالته حاله. لا لا مبارك ما بهذا طبعه. الله يلعنك يا غراب، جبت لي الوسواس. مش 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 مشاك بطنك. رضا رضا يا ابوي طش ممزور ماي وملح، خلني اودن ايدي وريلي. يلا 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 ابوي في مال، بترخص عنكم انا. اي لا شو بتترخص على لا الشطك بهالعقال هذا على وجهك، على كيفك انت؟ انتم ما تشوفون الدنيا ظلمت وشغلي وياكم اليوم خلص؟ ما عليه، خلص ولا ما خلص، انت الحين تشتغل عندنا نحن الاثنين، نحن يوم بنقول لك توكل توكل، مو على كيفك. انا ما عندي مشكلة، كان بتزيدوني باتم. انت ها بعد هذا اول يوم تشتغل فيه ويالس تشرط. عوض عوض الشيمه، الله يرحم والديك، ريلي تعورني، لا تقوم تقرقشوني، الله يرحم والديك، زيد زيد عطا الله يهديك. وانت اسمع، رحنا ما ناكل مال حرام بلاك. هذا كلامك عدل، عين عطوني. شو تبغى؟ كروة اليوم. اسمع، نحن ما قلنا لك يوم بنحصل ورثنا بنعطيك اللي تبغيه، واحنا ما قلنا لك ان ما ناكل مال حرام. ابوي هو تسمعوني، انا ما بتريا ورثكم لين يطلع، ابغي كروة اليوم الحين. ايه لا تطول لسانك علينا، اول الشر اخر نور، ونحن يوم اشترطنا عليك انت وافقت، صح ولا؟ عين ابوي خلاص انا بودركم، يلا في مال. تعال تعال اودركم من والدرب تودرنا تبوي، وهذا اليوم اللي قمت تترتربنا فيه يمين ما بين المزارع والسكيك، منو بيدفع حسابه؟ حسابه انت تدفعه، نوط ينطح نوط. حفظ الله يا ابو حمد. يلا في مال الله. في مال الله ابوي، مع السلامة. مع السلامة. في مال الله. شو السالفة؟ ليش ابو حمد هني؟ اكيد في خاطره شيء. مبارك. ها يا مبارك، ايش تبغين؟ ايش تبغين في مبارك؟ انت شو عندك عند الباب؟ وشو تسوي؟ ايش حقه واقف؟ ها؟ عندي مصيبتك انت وهالولد اللي اسمه مسعود. ايش عندك تقول؟ مصيبتك. اخ، لو اعرف منو هاي اللي متزوجينها كان ذبحته، قتلته. اخ، حرقت قلبي، يعني ان شاء الله يحترق قلبها، بجتلها. هي يا ابو مطراش، جالس عدالها ومستانس كأنك الا تبى تتزوجها. افا والله يا ابو سالم، حرام ما خليتك تاخذها يا ابو مطراش، هذه تطير فيها رقاب. لا يا اخويا، انا مرتاحة هني، الا اذا انتم ما تبوني هذاك شيء ثاني. افا عليك يا سليمة، نحن بنعطيكم بيت منا، ها، واسكنوا فيه لين تيسر اموركم وتزخون اللي صار ورثكم. وانت منو قال لك ان انا موافقة؟ يا بنت الحلال، قومي قومي يا باكر كلمة راس، قومي. ايش كلمة راس؟ بو طرطاش انت، احنا ما عندنا اسرار. تبي تقول شيء قوله هني. والله عاد اخويا ويبغيني في كلمة راس بيني وبينه، انت شو خصك ام لسانين؟ يا ربي انا بعرف، بس انتوا على شو تستعصرون؟ ابى اعرف، اذا ما عرفت بموت، ترى حره في قلبي. وانت من صدقك يا اخوي تبغي تاخذ هذه النسره وتعرس؟ نعم، عيل تبين بو سالم الشيبة. قصر حسك. عيل تبين بو سالم الشيبة يتزوجها؟ كان اللي يقول خلي ابو سالم ياخذها. يا حليلك يا ابو مطراش، وانا ظالم منك وياي واقول كل ما تدانيني ترى قلبك علي. ام غابش ابو مطراش النشمي زعلوه. هذه لهم، هذه لهم اللي يقصون النصيب، النصيب يقصونه. هذا بخبرك وين من الصبح جالس يتسمعنا. الله يعيني عليكم انتوا الاثنين. بو سالم. عيون بو سالم. قرب قرب تفضل. ان شاء الله. بو سالم وقرب وتفضل، هذه غادية شرات المعشرة ما ترد الميت. ها؟ اقول غابش، شو طبخنا اليوم؟ عيش ودال. عيش ودال، عيش ودال، عيش ودال، بطلنا بيخيس بين يوحر على ابو، نبغي زفر زفر ناكل. شو بلاكم بوي؟ شو جايينكم الله يهديكم؟ ما ادخل في بيتكم تنعده قبابه شعري عن ابو عيش ودال، عيش ودال. الله الله يمكننا في بلادنا ريوق شكل، غدا شكل، عشاء شكل. الله شو هالعيش ودال؟ خل عنك الخراطه هاي، يما بعيب انك العيش ودال، سير بلادكم وكل تباه. شو يصير في بلادنا؟ شي وحلالنا نخلي هالحرامي هذا يلعب بين شمال ويمين؟ مبلا مبلا. عيال ابويا اصبروا على عيش والدال ولا موتوا ويوع. في امان الله. لا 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 الله يعافيك. الى يب عيش ودال يب. طعمه رائع. واو، خلصته بسرعة والتنظيف سريع كمان بدون ما تنقعيها. أقراص بريل الكل في واحد الجديدة نظف أفضل من أي أقراص أخرى لتعطيكي أفضل نظافة. ماما جاهزة للعشاء؟ بريل الكل في واحد الجديد أفضل أقراص التنظيف. يا سليمان وين بتودينا من صباح الله خير مترتت المناورات؟ وين سايرين؟ هنسير نشوف عمران ولا انتوا خلاص نسيتوا ان احنا جايين هنا عشان ندور عليه وحرمته؟ خلاص ابوي عجبتكم الجلسة والرباده. اسمعني انت اللي تراه ما يدور على حلاله ترى بيضيع، يكون عندك خبر. ردته تعالي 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 تعالي، ردته وقالت رباده، اي رباده؟ ترى اختي كل يوم انا واخوي نصير ندوره من بقعة لبقعه لبقعه، طفرتيبنا. هذا تصيروا تدوروا عليه الا بين المزارع وعلى السيفه. ها انتوا خبايل انتوا، انا اسالكم. انتوا ما تفهموا؟ احنا جايين هنا لازم ندور عليهم في كل مكان الين ما نحصله هو وزوجته موزو. ايه موزو، دبي صغير، دبي صغير، دبي عود يا امي عود، وين تبين نسير؟ عادة عادة، اللي يسأل ما يضيع. يلا يلا خلا خلا خلا. يا انك يا انك يا هي سالفة بعد انت. اصبر اصبر بشوف لك شيء داخل. دوك هذا اللي حصل لك يا غترة. تبغي شيء بعد؟ لا مشكور. حياك. وبتي مرة ثانية عند الباب. تفضل يا عمي، هاي كل الحسابات. وانت منو طلب منك تجيب دفاتر الحسابات؟ غراب يا عمي، قال لي انك تبغي الحسابات عشان تراجعهم. غراب يا غراب. السلام عليكم عمومتي. وعليكم السلام. مبارك، سويت اللي قلت لك عنه؟ هي والدفاتر عطيتهم ابو حمد. جزاك الله خير. راوني خلنا نشوف الحسابات بس. اترك عنك الدفاتر، ما حد طلب منك انت تشوف الحسابات. بعدين كيف تتكلم على مبارك كذي؟ انا قصدي شريف عمي، بس بغيت اراجع الحسابات ويا اخوي مبارك. وش حقه تراجع الحسابات وياي انا؟ تحسبتك تبغي الدفاتر حق ابو حمد. انتوا شو السالفة اللي بيناتكم؟ طال عمرك هالايام لازم الواحد ياخذ حذره من كل شيء. احترم نفسك وثمن رمستك، ولا بتشوف شيء ما يسرك. ولا بتشوف شيء ما يسرك زي غيتني عادة. اسكت يا غرام، ما ابغيك تتكلم على مبارك كذي. الحين الحق انجلب علي لان ابغي مصلحة الشغل. سامحوني عمومتي، اليوم هي اللي خبرتني ان في شيء مستوي في العمارة ونحن ما ندري. اترك عنك الخرابيط، سر شوف شغلك. حاضر عمومتي. وانت شو بينك وبينه هذا؟ ما في شيء عمي، ما في شيء، بس انت شوف شكلي ايش قايل يخوف، قلت احسن ما ارد عليه واسكت عنه. الله ياخذ هاك اليوم اللي تسلفت منك بيزات. يا حرام انياني صحن من بيته، لردها شرات ما ردتني. هود من هي هذه اللي شله في قلبك عليها؟ منو بعد هاي؟ ما غيرها عويشو. افا هاي هبر بيعت تصير وترد وياك، شياك عليها؟ يا اخوي صرت اطلب منها جدر، قامت ما تستحي وردتني، يعلها هي وراقده روحها تطلع ما ترد. هبي هباك الله يا اختي، عادة ما يستوي، يمكن الحرمة ما عندها جدور الا الجدر اللي تطبخ فيه. الله يهديك واستحت منك بارك الله فيك. وين ما عندها يا اخوي، وهي البيزات من فوقها لين تحتها، بس هي عافاني الله بخيله ضرس. اختي انت حرمه عاقل وادري عنك الدعاوي وهالسوالف هاي، الا خبريني خطارنا وين؟ ما اسمع لهم حس. ما ادري بهم، نشيت مرقاد ما حصلت حد، يمكن ساروا السوق ولا ساروا اي مكان، شو دراني؟ شو لازم ما يخبرونا وانتم من حاتيهم هداهم الله؟ تحاتي منو؟ سليمو واخوانها؟ يا اخوي حاتينا نحن نشلك فيهم، بعدين ما عليه حجة الغايب معاه. زين خير ان شاء الله. والله تفضل. الحق الحق على الحلوى الحارة، الحق وخف سهمك. السلام عليكم. عليك السلام، مرحبا ولدي. طالب انا يوعان وما عندي بيزات، بتعطيني حلوى ببلاش ولا شو؟ ولا بسوي مثل ما سوى ابوي؟ اعوذ بالله منك يا ابليس. ندوك يب فكنا من شرك انت وابوك. ها زيد شوي بس، هاي زدك بعد. ها الا بتخبرك ذوق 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 ذوق. هي زين قبل ما تروح خبرني دخيلك شو سوى ابوك؟ تبغي تعرف شو سوى ابوي؟ هي بعرف. اللي سواه ابوي الله يسلمك إيه؟ انه رقد بيوعه. وقف، تعال وقف، لا بركة فيك من ولد ولا في ابوك يا الهس. اعوذ بالله منك يا ابليس. يا اخوي ما لقيت البيزات. دوريهن، يمكن انك حطيتيهن فوق ولا خشيتيهن في بقعة وسهيتي عنهن. يا اخويا انا صريت البيزات وحطيتهم في الغتره فوق الكبت وصرت المطبخ، الحين جيت ما لقيتهم. شو بلاكم؟ ليش جالبين البيت فوق راسكم؟ يا سيدي ندور على الغتره اللي فوق الكبت. الغتره المحلطه اللي فوق الكبت هي انا اخذتها يا طلاب يا حليله محتاج عند الباب ودق الباب وعطيته انا الغتره. وابويا يا هي مصيبة. يعلم يدقونكم من هذا، انت بخبرك انت شو يقرب لك ابليس؟ يا اخويا يا اخوي سم بالرحمن، قول لا اله الا الله. يا ربي لا حول ولا قوة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. نعم يا غابش، خير. وين لك هذا؟ حلوة. شو هذا؟ حلوة؟ إيه. وين يا ابنه؟ من عند الخباز يعني. بعد يتمسخر ترى، ادري مو من عند الخباز. انا قصدي من وين لك بيزاته؟ ببلاش ببلاش يا غابش، ببلاش. بلاش؟ نعم خير ببلاش. كيف يا ابنه ببلاش؟ تبغي تعرف كيف؟ إيه. هات اذنك. إيه. إيه. والله؟ والله. يلا مع السلامة. لكني هذا الرادة وهذا ما طايع يشتغل، شو هالحالة ويا لا حول ولا قوة. يا عمي تعال كل الله يهداك. ما باكل، ما بي هنا لي الأكل إلين ما يشتغل هذا الرادة اللي مهلكني. هاي شو؟ قطنا حاطين في الرادة، وش حقه بعد قطنا؟ لا حول ولا قوة. زين الحين رغتوا غابش، حد يتضارب حزة الغداء؟ دواء يستاهل الهيس، عين يقوم يعطي الطلاب البيزات. وانا شو دراني؟ شو قبعد شو دراك؟ انت بارك الله فيك حتى يسوي سواتك، تحطين البيزات في الغثرة وتصرينها وتغلينها فوق الكبت؟ خبر اختك هالطمة هذه. وانا شو دراني بيعطيهم الطلاب؟ ولا السحارة اللي عندك بشيل البيزات وبصرن بحطن داخله، ولا حق شو ما اخذتنا علميني. والله عادي يا اخوي، السحارة مخلتنها حق صوغي حق ذهبي، مو ما بطلها. ما يحتاج صوغك وذهبك، ام الدويس انتي. بس يا عمي الله يهداك عن طنازه. ذبحتينا عيل، الا ذهبك وصوغك، ذهبك وصوغك. والله يا حرب اقول لكم، هاي سليمة واخوانها وينهم؟ ما اسمع لهم حس في البيت. ما ادري بهم، نشيت من الصبح ما حصلتهم في البيت. ايش قال يا اختي؟ ايش دراني عنهم؟ هذيل العرب ما يعرفون حد هني. وانت شو دراك؟ يمكن عندهم اهل، عندهم اوادم صاروا يزورونهم. ما يستوي كذا، الاصول يخبرونا وين سايرين. هي عاد ما بغيت الا سليمون تعرف الاصول. هي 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 يا جماعة، بابا ليش ربط هذا هني؟ يا اخوي وين تبانا نسير عيال؟ ما عليه، بس هذا قهوة بابا، ناس يروحون يجون، شو هذا مو زين. ابوي انت لا تفكر وايد، سري بنا شاهي وما حد يسكر عنك شيء. اسمع يا اخوي مشرخ، انا بروح عند مطراش اعطيه الامانة اللي عندي وبرد لك. توكل على الله يا اخوي. يلا مرحبا السلام. وانت سري بنا واحد شاهي، يلا بسرعة، دهديه دهديه. يا الله يا كريم. هذا يا ابو سالم معضد، هذا خوي درب وسفر. يا حي الله الريال، يا حي الله من يانا. تحيي بالدوم يا ابو سالم، الا بغيت شوي بمطراش في حاية وساير ان شاء الله. افا وين بتصير؟ يا اخوي مستعجل، ابى اروح قبل الليل، اعطيك الامانة وبترخص منك ان شاء الله. لا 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 لا، انت بتبات عندنا وباكر بتغدى وعقبها مرخوص. وين تبى يبات عندنا؟ يا رجال فضحتنا، شو بلاك؟ خل بتبات عندنا ان شاء الله، بتبات عندنا. يا رجال انت ناسي سالفة سليمة واخوانها، ترى عندنا وين بنحطها؟ اسكت يا رجال فضحتنا قدام الرجال، شو هذا؟ ايش قايل افضحك؟ اقول لك وين بتحطها، وين؟ ترى عندك ضيوف. انا ودي يا اخوي، لكن انت مثل ما عارف عندي اشغال وايده. يا رجال الاشغال ما تخلص. بلاك انت الرجال يقول لك عنده اشغال وايده، خليه يتوكل على الله يروح. يا اخوي فضحتنا فضحتنا، شو بلاك شو بلاك؟ الا اقول ابو سالم سربوا يستعيل لهم من فضلك الفواله، خلهم يجيبونها. ان شاء الله ان شاء الله الوفاله بتي. ما علي يا اخوي ابو مطراش، انت خذ الامانة وانا طال عمرك بروح القهوة لان اخوي مشرخ يتريان هناك. ما شاء الله مشرخ وياك، قم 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 بنيبه عشان يتعشى ويانا ويبات هني، قم. اخوي معضل، ها بس عطنا دقيقة بس، ابا اخوي ابو مطراش في سالفة. اي خذ راحتك خذ راحتك. تعال تعال، فضحتنا فضيحة يا ابوي. ايش قايل؟ من الساعة 1 مو برايمين لحين 2 بتجيبهم البيت. يا رجال انت ما تعرف السنع، ما تعرف المعنى، ما تعرف واجب الضيافة، شو هالفضيحة اللي تسويها؟ أعرف السنع والمعنى واجب الضيف أعرف، بس عندنا ضيوف وين بنحطهم؟ خلهم بيباتهم في الميلس عندي. واخوان سليمة؟ انا بلقى لهم دبري شبله. دلع طلع يا الربع. وين؟ بروح. السموحة منك يا ابو مطراشي والمرة الجاية ببات عندكم. شو بلاك؟ الحين ابو مطراش هذا البدوي معضد من بدون هني مال البلاد. هذا سلمك الله مو من البلاد، لكن هذا الريال على نياته وقلبه نظيف وطيب. هذا طال عمرك رحال، تم من الشرق الين الغرب الين الجنوب الين الشمال، ما خلى دار. ويوم لقينا بلادنا فيها خير صاروا يا اهله وتموا عندنا. ايه ما من بدونه بس عايش عندنا. هي نعم. وانا اقول يا هلا بنتي، وش حالك؟ الحمد لله بخير يا عمي. تفضل خش. خذي خذي. ليه مكلف على نفسك بس؟ لا هذه حاجات بسيطة وواجب علينا، الله يهديك. تفضل تفضل. بابا يا بابا، عمي ابو حمد. حسبي الله ونعم الوكيل. ايش قلت انا الحين عشان تحرج علي؟ ايش قلت؟ هو في شيء اكثر من اللي قلته انت؟ اكيد ان الرجال سمعك وفضحتنا فيه. يا ابوي ما قلت شيء، احنا بروحنا حين في حاله ويا الضيوف هذول اللي جبتوا منا، والله اعلم وين صاروا. ايه قل عاد الضيوف. معلوم الله يعينه، تاخرت عليه حبيبه القلب والفاد. سخيت سخي، انا ابوك انا رجال عود حشميني. ترى كذيتنا وياهم. زي كم ندورهم؟ وشو تبابا ما تدورهم؟ ترى ما لهم حد في الفريج غيرنا نحن، اكيد انهم بيردون هني. يا اخوي الله يهداك ودر عنك هالسالفه هذه وشوف لنا شراي حق البيت. شراي لا، بيع لا، البيت ما ينباع، ما يستوي ينباع. ها شو بلاك؟ الحق يا عمي الحق. ها شو مستوي خبرني؟ غابش انجتل يا عمي. غابش؟ يا ابو سالم يا زعلو الحقوا علي، غابش الجتال. اخر عني جتال. ولدي ابي اتفق يا زعلو. ولدي انت متاكد يا دكتور ان الحيامه هي اللي سوت فيك كذي؟ اصل انا يا ابو حمد اول مرة في حياتي اعمل الحجامة دي، واضح ان جسمي خلاص ما عادش يستحمل، كبرنا. ده اللي عمل له الحجامة قطع له جسمه. قطع له جسمه. بشوف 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 بشوف. يا الله يلا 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 يلا، شو مسوي فيك هذا؟ هذا مقطع انك تقطيع، مسوي انك مالح بيب مالح انت الحين مستوي. شو هذا؟ اللي سوالك هذه الحيامه هذا ما يعرف التين من العنب. اللي عمل له الحجامة الدكتور غراب. غراب؟ يلا يا خلق يلا طول خلونا نطلع عينه بهالملات ثانية. اخر عن الصبي، اخر عن الصبي، شو بلاك على الصبي؟ خلي يخبرني شو سوى ابوه من عقب ما كان الحلوى. يعني انت صاحي انت مينون يا اخوي، اذا المتحدث مينون مستمع عاقل، هذا ابوه متوفي يتيم. طلاب انت الصبي اللي ما تستحي على وجهك لنقع الرصاصة بين عيونك. رصاص؟ دخيلك بمطرش، لا تخليني دام السالفة فيها رصاص. الحين دخيلك يوم انت تتروع شنو تعنتر على الصبي؟ ما تعنترت، بس هو اللي كان الحلوة كلها عني. برز راسك للرصاصه يا طلوب. دخيلك يا عمي دخيلك، لا تثور في الريال عن يموت عقب يعدمونك في الحصن. خلي يعدموني، حرام ما روحتي لين ما ازدحى في القبر. ايه يا دي ازدحى في القبر. يلا منك يلا انت انطب. يلا يلا سروا يمك سروا يمك، وانت يلا داخل يلا داخل تعال تعال نزل تعال يا هيك تعال. منو قدك يا خالتي؟ يقولون حامل ما شاء الله. هي الحمد لله، بس عاد بنشوف منو اللي بتربي قبل، انا ولا امك؟ الحمد لله رب العالمين، انا بعدني حامل وما علي شيء، لكن الدور والباقي عليك انتي، كل يومين وترك تتوحمين وما يطلع شيء. ترى يقولون مو بكل شيء تمنينا بتحصلينه، تمنى القرعة تربي زلوف. خالتي انت بلاك، هالشيء من عند رب العالمين مو بيدينا. وقالوا بعد اشتر بالفضة وغلف بالذهب. شو تقصدين؟ أقصد الشر هي من باطن الخير. أظني تقصدين الشر في أنا؟ خالتي أمي ما تقصد شيء، بلاك. أنت ما تسمعين أمك شو تقول؟ تراك أنت بعد عايرتيها. حش علي، لا عايرت حد ولا شيء، بس يقول المثل يا سارق الديك على راسك ريج. بقوم اسير بركلي. ويدي اختي يسي استهدي بالله، شو قلت؟ بحفظ ماي وجهي وبصير بيتي بركلي. زين امي الحين خالو زعلت. ويدي شو قلت لها الحين انا؟ هي اللي يا طايري من صباح الله خير. طلوب يضربك يا الهيس. بسك شسعت الصبي من الضرب. بس دخيلك يا عمي خلاص السده اللي يابا تموت الولد. تعال تعال الهيس، تعال تعال. انا ابوك يلي ما تستحي. طلوب المحلوي يدبك دبغ وانت ساكت وتقول بستوي زقرت مثل يدي زقروا عليك وانت اصبخ. قول امين. تعال تعال تعال. انت قوم هناك. وشو تبغوني اسوي؟ يوم انكم حسب غدره رختوني من البيت ولا زين اتغدى. وانت عشان الغداء صرت تبلع خلق الله. شو؟ ايش حقه ما ضربت طلوب؟ ايش حقه ما بتقول زقرت؟ تعال تعال شوف. وانت كل منك كل منك يلي ما تعرفين تربين العيال. وه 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 يا جمعة، لو شوف ابو سالم شو سوى في الريال، ضرب الضرب. لو الناس كما كشنا شوكي كان الريال مات اصلا. يستوي يعني ابو سالم بابا يقول لك طلاق طلاقين البارحة. اول طلاق رصاص راح فوق في السماء لين الحين ما جاء. رصاصة ثاني شعره واحد يقول لك بين راسي وبين الرصاصة. بابا ما يستوي ابو سالم. عندك وما وصيك تدهنين مكان الويع وتفركينه الين ما يخف، وان شاء الله اسبوعين وبيفتك. شو هاي ريحة الدواء كأنها ريحة خروع. هي تدرين انا احط وياها خلطاتي ودوياتي وما حد يسوي هالخلطات الا انا وروحي. مشكورة وما قصرتي. هود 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 منو هاي؟ هود. فمان اختي فمان لا عاد ما وصيك تخبرين جيرانك اخوانك اهلك كلهم. انت شو جايبينك الحين؟ مو بتوك ظاهر ساير الشغل. متوهق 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 وما بعرف شو اسوي.